تكونوا بخير وعلى خير واموركم واحوالكم طيبه. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ شحال ما حطيت لكم شي فيديو. صافي رجعت فرنسا دابا هادي شي 2 سيمين جو بونس بحال هكاك. واليوم كيما شفتوا في لو تيتر عندي عراضه. اون بروفيتي فيو كو اليوم نويل دونك حيدوا لنا كوفر فو نقدروا نخرجوا مورا 8. دونك عندي عراضه كيما قلت لكم و جو في بارطاجي معكم لي ديتاي دو ا زد بحال اللي موالفين. جو سي كيعجبوكم هاد لي فيديو ديال العرايض دونك غنبارطاجي معكم لي ريسيت لا ديكوراسيون ديال لا طابل وكاع داكشي اللي متعلق بالعراضه. بلا ما نزيدو عليكم الهضره يلا انصامبل نبداو الشهيوات ديالنا ونبداو على بركه الله. اليوم جي موان 1 غدا عندي العراضه ان شاء الله. دونك بوغ البسطيله اللي غادي ندير نورمالمون انا في شحال هادي فاش كنت في دارنا كان عندنا شي ايفينمون كنا جبنا واحد الطباخه وكنت سولتها على لا ريسيت وشفت معها الطريقه وكلشي. صافي واحد المره باش بغيت نديرها راسي دخلت اليوتيوب وقلبت فرانشمون بوغ لي ريسيت ديال الشوميشه كيجوني لا يعلى عليهم في البلدي في الحريره الكسكسو البسطيله ديالها داكشي غزال. دونك لقيتها اكزاكتومون لا ميم ريسيت اللي عطاتني السيده ومن ديك الوقت وهذيك هي الريسيت اللي كندير وهي اللي غنبارطاجي معكم دابا. ريسيت بلديه 100% ما فيها لا كريم فريش لا صوجا لا حتى حاجه. يلا ونبداو يلا. ونبداو بالشرموله. الشرموله هي اهم حاجه في هاد البسطيله، هي اهم ايطاب بور مو. الا درتها صافي كنحس براسي صافي سهلت عليا القضيه. دونك وديجا هاد الشرموله ديما كنوجدها وكنخليها كندير فيها زيت العود ونخليها في الثلاجه نخدم بها الحوت الدجاج وكلشي. الدجاج الا بغيت نديرو بروشيط ماشي طياب. دونك غندير فيها القزبور ومعدنوس عندي ديجا هذا طاحناه، واحد معلقه كبيره ديال الكمون، معلقه كبيره ديال التحميره، شويه الملحه ما نكثروش، الحامض مصير نقرب لكم باش تبان لكم الفصل راه كيبان جوبونس. اوبس شويه ديال الهريسه وشويه ديال معلقه صغيره الهريسه، شويه ديال الزعتر، واحد 8 الفصوص ديال الثومه. نحتاجو مطيشه ديال الحك، زيت العود، الخل والعصير ديال الحامض. هادشي كامل غادي نطحنو. انا غادي نديرو طحانه هذيك 1 2 3 نطحنو كامل تتولي عندي عجينه وبها غادي نخدم المكونات ديالي. غادي ندير المكونات كلهم في 1 2 3. هيا الشرموله ملي كنطحنوها كتخرج لنا بحال هكا. غنديرها في واحد القريعه وندير لها شويه زيت العود. الا كنت غنستعمل انا ما غاديش نطيبها اليوم البسطيله حتى الغدا، كنتي غتستعملها ديك الساعه غتخدمي بها ديك الساعه. مي انا كنديرها في القريعه ونزيد عليها زيت العود ونخليها حتى لا شاط ليا كنخدم بها باغ سويت الحوت، نخدم بها كما قلت لكم لي بروشيت ديال الدجاج. ريحتها فنه وكتبقى في الثلاجه فرونش. هذه كتبقى زعما ما كتخسر ما حتى حاجه. وصافي دابا اهم مرحله سالات ندوزو المرحله الاخرى ونبداو المقادير ديالنا. هنا المهم غتبان لكم داكشي كتير. غندير بسطيله كبيره وهكا بوغ العراضه راه كتبغي البسطيله تكون هماويه. هنا عندي واحد الكيلو ديال الكروفيت مسلوق ومنقي. انا كنشري من بيكار بالنسبه للناس ديال فرنسا. كناخذ قلت لكم من بيكار كيكون ديجا مسلوق. هنا عندي واحد فلفله حمراء وخضراء كبارين، الا كانوا صغار خذوا جوج وقطعوهم صغيورين، الزيتون خضر، الشرموله اللي وجدت معكم. وهنا عندي واحد الكيلو ديال الكالامار غادي نسلقو غنحيد منه شويه بوغ لا سالاد. وهنا عندي لو دو دو كابيو. نتوما ديروا ما عرفتش شنو سميتو بالعربيه ولا ما عرفت، ديروا الحوت البيض اللي بغيتو. انا عندي هنا واحد اوبس كيلو سي ميم با لو دو، هادو لي فيلي ديال الكابيو عندي واحد كيلو. و بور الفيرميسيل عندي غندير هاد جوجات، الا لقيتهم قلال نقدر نزيد مازال، ما نبغيش نكثر فيها الفيرميسيل بزاف. ونبداو على بركه الله. نبدا هنا غادي ندير الكالامار ديالي. غير طلع فيه الغليه، من فوا طلع فيه الغليه نحيدو صافي. وهنا نوجد المقيله ديالي غندير فيها الشرموله شويه ديال هادشي باش قلت لكم هاد لا تكنيك ديال الشرموله بحال هكا كتهني صافي. كتخدمي في مره هذيك الشرموله غنزيدها شويه ديال الزيت العاديه ماشي ديال العود، نخليها تطلق شويه وندير فيها الكروفيت صافي. هاد الشريميله هكا كتطلق راسها وكنزيدو فيها الكروفيت. وعاوتاني نفس الحاجه غنديروا ديك الشرموله. وي ماما انا جايه. ونزيدوا عليها الزيت ونديروا الكالامار من نفس المقله كما قلت لكم بلا كثرت. صافي بالنسبه للحوت هنا درت واحد اللاطه اللي كتدخل في الران، درت عليها البابي كويسون. غنستف هاد طريفات الحوت ديالي ندهنهم بالشرموله. المهم انا ندهنهم بيدي سمحوا لي، قولوا لي كاع سمحوا لك انت اللي غتاكلي حنا مالنا. الفران فريمون غير شويه، راكم عارفين الحوت البيض دغيا كيطيب ومازال غيعاود يزيد يكمل الطياب في وسط البسطيله. دونك غير يشم شويه العافيه ونحيدوه.
المهم هنا ديشارجات ديال لاباري بنفس الطريقه شرمت الفلفله مع الزيتون. هنا كملت كلشي، خرجت الحوت من الفران، ها هو درتو يستقطر باش هذيك الميها اللي غتبقى نزيدها مع الفيرميسيل. هنا خلطت الكروفيت والكالامار، وهنا الفليفله ديالي والزيتون. في الاخر وليت غندير 3 جاوني 2 بحال قلال، غنزيد عليهم واحد شويه ديال الماء طايب. الصوص اللي شات ليا اللي طاحت ليا ملي قطرت الحوت والكالامار والكروفيت، زدت عليها الشرموله وشويه زيت العود. هنايا درت الفيرميسيل ديالي يستقطر، قطعته ودرتو يستقطر، ومن بعد غادي نديرو في هاد لاصوص باش حتى هو يشرب هذيك الاقامه ويجي حتى هو مبنن ويجي لذيذ. نشرب هذيك لاصوص، نزيد عليه هذيك الفلفله والزيتون، ما نشفوش كاع، خليوه يبقى واحد السويت كتسمعوه هكا معلك، خليوه فيه. نسيت فاش عطيتكم المقادير نسيت ما قلت لكم على شامبينيون نوار، انا كان حتى هو كيعجبني نديرو فيها وما كيعجبنيش ديال فرنسا. جربت كلشي من عند دوك لي بازار من لي ماغازان ديال لي زازياتيك كيجيني غير افوار مع ديال المغرب، ديكو كنجيب معايا من المغرب. غسلته ودابا غنزيد عليه ميها طايبه. هانتوما شدت عليه اللي قلت لكم هانتوما غتسمعوه، ما تنشفوش كاع، خليهم معلك بحال هكا كيبقى فيها لاصوص. صافي الشامبينيون دوزتو فيت. كيبان الظلام. قلت لكم الشامبينيون دوزتو فيت في مقله غير باش يشرب هذاك شويه ديال لاصوص اللي بقات، وغادي نزيدو على الفيرميسيل ونخلط كلشي. شعل الضو جاني بحال لا لوميير ناقصه. لا سي مية. صافي هادشي غنخلطو، غنخليه حتى يبرد كومبليتوم يستقطر على خاطرو باش نخدم به. اللي خدمت به دابا سورتو انا غادي نخدم الورقه ديال الفيلو. صافي هذيك عدوها هو الماء. عرفتي وقسما بالله البنات اللي ما بغاش يدير زعما كاين بغات دير غير العائله وداك الشيء، والله القسم الا غير هاد الخلطه هادي بحال هكا الا كتجي بنينه بلا حوت بلا كروفيت بلا حتى حاجه، غير هكا وديريها في وريقات على شكل بريوات ولا على شكل دي سيغا، والله العظيم الا كتجي غزاله ممتازه. سورتو مع الحار، انا ما كثرتش الحار حيت عندي غادي يكونوا الدراري صغيورين، اما الا كثرتي فيها الحار يا سلام. كما قلت لكم انا غنستعملها بالورقه ديال الفيلو كناخذو من عند اتراك، دهنت مزيان بالزيت، تقدروا دهنوا بالزبده، ولكن الزبده خصكم تنشفوها ما يبقاش فيها الماء، ملي تبقاو تذوبوا فيها ما يبقاش فيها حس الماء نهائيا. صافي غنبقى هكا نخدمها، نصحح لا باز التحتانيه نصحها مزيان. انا كنت خايفه من الفيلو لحقاش بغيت نكونجلي البسطيله، ولكن دابري واحد صاحبتي ميرسي لمياء هي فايته مجربها قالت لي ما تخافيش منها، وافيكتيفمون درتها في الكونجيلاتور حتى فاش بغيتها وجبدتها دخلتها ديريكتومون الحق من الكونجيلاتور ديريكتومون الفران يكون سخون. بقات مزيانه زعما ما خسراتش ليا. ونبداو اول حاجه بلانسير ديال البوار ولا الحشوه اللي غتكون في الداخل ديال لابوش ديال البوار. غنحتاجوا ليها واحد 2 بوعويدات هكا مقطعين طريفات، ما يكونوش قاصحين بزاف وما يكونوش رطبين بزاف. 60 غرام ديال سنيده ولا ديال لاكاسوناد على حسب نتوما شنو كتفضلوا، و2 وريقات ونص ديال الجيلاتين. هاد الجيلاتين راه حلال، مابقاش عندي الخنيشه ما كون وريتها لكم اللي كتباع عند البازارات ديال العرب ولا عند التواركه. وغادي نحتاجوا له واحد شويه ديال الماء فين غادي نغطسوا هاد الجيلاتين، نغطسوها غنخليوها تطلق راسها، ونديروا لهاد البوعويد مع سنيده يتكراميليزا في الكاسرونه. فوالا ملي طحنا هذاك البوار ديالنا محدو باقي شاد سخونيه، غنزيدو فيه هذاك الجيلاتين اللي عصرناه مزيان ونخلطوا كلشي تذوب هذيك الجيلاتين، وبقى نديروه في المهم سمحوا لي على الضبابه طلعت سخونيه، ونديروه في ليمون. انا نوريكم ليمون اللي غادي يدخل ليا في ليمون الكبير ديال لابوش. فوالا هذا هو ليمون اللي غندير فيه لابوش، وهادو ليمون صغيورين ما عنديش نورمالمون كيتباع واحد كيكون طويل ديال لي زانسير اللي كيداروا هنايا، انا ما عنديش غنقضي بهادو دي بتي مول بحال هكا. القياس اللي غادي يجيني في وسط ليمون ديال لابوش غنحتاج غير لهم غير 3.
فوالا درتهم فواحد اوبس غيتقلبوا لي، درتهم هنايا وغندخلهم كما قلت لكم كونجيلاتور. ايديالمون ليله ما عندكمش الوقت ديروهم واحد 3 سوايع وابري تخدموا بهم. ونبداو بالنسبه للوصفه ديال لابوش. غنبدا بلاموس. غنحتاج ليها واحد 25 سنتيلتر ديال الحليب، 25 سنتيلتر ديال لا كريم 30%، لا كريم فريش اللي كنطلعوا اللي كنطربوا، جوج صفر ديال البيضات، 60 غرام ديال سنيده، جوج وريقات ديال الجيلاتين، وشويه الماء اللي غادي نديرو فيه هاد الجيلاتين ترطاب، وشويه ديال الفاني. الا كانت عندكم ديك لاكوس ديال الفاني من الاحسن، ما كانتش تقدروا تستعملوا سكر فاني حتى هي مزيانه. ونبداو الوصفه ديالنا. الحليبه غادي نديرو هاد السخن مع الفاني، سخن مزيان ونطلق فيها. اونتر طون ندوزو نطربو صفرة البيض مع السنيده تيولي عليني بيض لينا. هانتوما شفتوا اللون ديالو شويه تبدل. دابا غنزيدو عليه هذيك الحليبه اللي غتكون دفات، فاه ماشي دفات سخنات ولكن ماشي غلات. غنبداو نزيدوها بشويه بشويه وحنا كنحركو. صافي هنا درناهم فوق العافيه ونخليهم حتى توصل 82 دوغري. الناس اللي عندهم الميزان، اللي ما عندهمش الميزان انا غادي نوريكم لاستيوس. خصنا فاش نديرو صبعنا بحال هكا كتحسي بها خاتر. دابا مازال ما اختار. لا كريم فريش ديالنا اللي تكون بارده يلاه جبدناها من الثلاجه. فوالا بالنسبه لا كريم ماشي ضروري تكون فارم بزاف. هانتوما تبان لكم صافا شاده في راسها شويه وصافي، ماشي ضروري تكون هكاك واقفه. نخلطوها دابا مع ديك لا كريم انغليز ديالنا. بالنسبه لا باز غنغش فيها شويه. الا كنتو عندكم الوقت بغيتو تصيبوا واحد سميتو جينواز ولا شي بسكوي اليزي. انا غناخذ غير هذا اللي كيتباع، غنقطع منه طريف وغادي نصيب شويه ديال هنا شوكولا براليني، غندوبو مع شويه ديال لا كريم وندير هاد لي كريب دونتيل. في المغرب الا ما لقيتوش هاد لي كريب دونتيل ولا الفويتين تقدروا ديروا هذاك فحال السيجار كيتباع مع بدرهم ونص ولا مع الدرهم. داك البسكويت حتى هو كيجي زوين. تقدروا ديروا هكا شويه ديال لي فروي ساك جونغ لوز ولا كركاع اللي بغيتو. المهم هذيك لا باز اللي حب لكم الخاطر. المهم انا هذه غنحاول نقطعها على القياس ديال لو مول ديالي. المهم هذا لو مول هذا كنت خايداه من علي اكسبريس، الا بغيتو نخلي لكم لو لين. غنقطع طريف غير صغيور بحال هكا وندير فيه هذاك الشوكولا اللي غندوب مع الفويتين ونوريكم كيفاش غندير المونتاج. صافي انا درت ليها شويه ديال لا كريم والشوكولاط اللي قلت لكم. غادي نخلطها مزيان. صافي اون فوا تجانس ليا لا كريم مع الشوكولاط غنزيد عليه هذوك لي كريب دونتيل ولا الفويتين هذاك الشوكولا ديالنا، وغادي نحاولوا ندهنوا على القياس ديال لا باز ديالتنا. ونبداو المونتاج ديالنا على بركه الله. هادو لي زانسير اللي صيبت معكم ديال الكراميل هما ديال البوار هما حيدتهم من لو مول ديالهم. ودابا غادي نبداو نخدموا. بسم الله. السير ديالنا نحاولوا نغطسوهم قبل ما نديروا لا باز ديالنا غندخلوها لهذا الكونجيلاتور تشد في راسها غير واحد شويه باش ما تهبطش لنا لا باز حتى لتحت. تشد في راسها شويه ونعاود نخرجها ندير ليها لا باز. فوالا هنا من شتي شدات راسها شويه. غادي ناخذوا هذاك لا باز اللي صيبنا ونحاولوا لا نديروها هنا مزيان. من بعد ما خليناها الليله كامله دابا بقى لي شي 4 سوايع بحال هكاك العشاء. جو في اسيي دو لا ديمولي ونخليها غير في الثلاجه. المهم هذا درت خديت لها هادو ديال لي بوش ديمولاج شويه في الخدمه. اوب ايتاب. فوالا دابا نديرو هنا ودابا نزوقوها نبداو بوغ التزيين. غندير فيها هادو كنت خديتهم في لانيفرسير ديال محمد هما نفعوني. دابا درت كنت زوقت بهم لو غاتو ندير لهم بحال هكا ماشي مونجابل غير وغندير دي بسكوي هكا على هذا الشكل. هذا كيتباعوا ديجا واجدين ديال النوغاتين. المهم كما قلت لكم بحال كنقول لكم ديما الزواق تيبقى
خلي مازال كيبقى اختياري. وهنا غادي ندير واحد شويه ديال دوغي، هذا لا بودغ دوغي مع شويه ديال السيترون باش نعطيهم تي توش دو دوغي هنايا خفيفه صافي. يلا سنتي مابقاش في الحال ايوا وصافي باش تبقى هكا تبان راقيه. فريمون عجبتني، جا زوين الشكل ديالها. تندوقوا المذاق ونقول لكم كيفاش جا. ملي غادي نقطع نوريكم طريف من الداخل. دابا صافي غنخليها غير في الثلاجه واحد 4 سوايع باش ما تبقاش قاصحه، وان شاء الله فاش نبغيو نقدموها راه غنقطعوها عادي بحال اون بوش كتقطع عاديه. غادي نبداو بلا بروميير سالاد ولا بحال لابيريتيف. غادي ندير فيها هنا لي فروماج اللي كيكونوا اللي كيمشيو مع داكشي حلو. هنا عندي هذا ما عرفتش سميتو مول فرويتي، عندي الكونتي، وعندي هادو بحال الكامونبير. ابري غادي نحتاج لا شاركوتري. المهم نتوما قديو داكشي اللي عندكم، انا غنوريكم غير الشكل. هنا عندي شويه ديال البولي فومي، عندي شويه ديال الفواغرا حلال بيان سور، راه كاينه بالنسبه للناس اللي ساكنين في إيل دو فرانس. عند كولون هذا المارشي دو كولومب ديال لي كات شومان كاين واحد باكستاني كيجيبها دابا في لا بيريود دي فيت، كيجيب هاد الفواغرا حلال. المهم كلشي داك لا شاركوتري ديالو حلال، هي اللي كناخذ من عنده. عنده هاد لاموس حتى هي دو فولاي حتى هي حلال. شويه ديال لا شاركوتري هكا قطعتها، شويه ديال الشريحه، وشويه ديال فرامبواز. المهم هادشي غير بور لا ديكوراسيون. واحد شويه ديال كونفيتور ديال لي فيغ، يعني القيس ديال عيشه، خدت ديال عيشه. وغناخذ هادوك لي كانابي مربعين ولا دايرين اللي بغيتو. غنوريكم دو باش با هاد لي ميني كانابي ونبداو. المهم هادي غير فكره، تقدروا ديروها حتى بوغ سميتو بوغ الديسير، كتجي زوينه في الديسير. ونبداو على بركه الله. هنا غادي نحاولوا نقطعوا لي فواغرا، هو صعيب شويه في التقطيع ديالو، ونحطوا لا شاركوتري ديالنا نستفوها بهذا الشكل هذا، وندوزو نقطعوا حتى الشريحه كما غتشوفوا في لا فيديو، ونحطوا هذوك لي ميني كانابي اللي وريتكم مع عسيله والكونفيتور، وكتجي الشكل ديالها زوين كما غيبان لكم. فوالا هذا هو لابيرو ديالي. ملي يدخلوا الناس نحطوا عليهم على ما نحط لهم لا سالاد ولا بلا وداكشي يجي على هذا الشكل هذا. دابا ندوزو نقادو لا سالاد. وبور لا سالاد المهم ما درتش لكم الزواق وداكشي لحقاش معطله. غادي نحتاجوا ليها الموتزا، الزيتون كحل، المايس، الطون. هذا الطعم هذا كيعجبني، جبته من المغرب. لي كور دو بالمي، قلوبه ديال القوق الا عندكم مسلوقين احسن، واحد مطيشه، افوكا، خيزو والباربا محكوكين، شويه ديال الكالامار والكريفيت هادو اللي خليتهم من البسطيله اللي قلت لكم ديك المره فقبيله زعما، شويه ديال لا سيبوليت. وهنا عندي هاد لي لونغوستين غادي نزوق بهم شويه لا سالاد وشويه البسطيله ونبداو. المهم سمحوا لي الروينه، ما خصنيش نبقى نحط كل حاجه في الطبيص ونقاد، ما عنديش الوقت. وبور سميتو بوغ لا صوص غادي ندير غير هكا مايونيز مخلطه مع شويه ديال لا موطارد، شويه زيت العود ها هي درتها هنا، وشويه الميحه باش تجي اليجي. واهم حاجه اللي نسيت هي لا سالاد. المهم هنا عندي ميلونج مخلط اونطر لا روكيت والخس ولا ماش وداكشي، هو اللي غنديرو كوم باز. صافي هنا درت شويه ديال هذيك لاصوص اللي قلت لكم مع شويه ديال الزعتر وشويه البزار، غير شويه من الحاجه هي اللي غنديرها الوسط نعلي بها لاصوص ديالي لا سالاد ديالي شويه.
وهذا الخبيز هذا بالفرomاج حتى هو نزوقو به. راه كيتباع في ليدل بالنسبه للناس ديال فرنسا، ني با شير، وقيلا 1 يورو ولا ميم با. ندوز ندير شويه ديال الثومه، زيت العود والربيع لهاد لي لونغوستين، غير نشحرهم حيت هما هادو كليتهم ديجا طايبين ديجا مسلوقين، دونك غندير فيهم غير مليحه ثومه وربيع ونشحرهم بوغ الزواق. غادي نبداو في لا ديكوراسيون ديال البسطيله. غناخذ داك الفرماج ساندويش، عندي هاد الطويبات بحال هكا، نصايب بهم كلكو نجيمات. المهم انا البسطيله كما قلت لكم راه دخلتها طابت على 150 دوغري، المهم على خاطر هنا غتبان لكم بيضه، ولكن هذاك اللي تحت ديالها بدا كيتحمر باش نخليها تطيب بزاف. المهم اخطر لقطه عندي هي هذه باش truc qui chaud en dessous? Ouais. بسم الله يا ربي شتما. Attends, mais sinon je le fais. Vas-y, lâche, lâche. Lâche tout, lâche tout, lâche tout. 2, 3. T'as entendu le truc? Je pense qu'elle est descendue. Surprise. Là, c'est bon, c'est fini? اه سوبر صافي. غندخلها الفران دغيا غير يذوب شويه هاد الفرماج هذا ونعاود نخرجها. المهم هنا ديك الروينه ديال الناس كياكلوا لا سالاد وانت مرونه هي اللي فيها انا دابا. المهم كلشي وجدت هاد لي لانغوستين كما قلت لكم، درتهم شحرتهم، وجدت هنا لي طوماط وشويه الربيع، الخس، شويه الحامض، شويه ديال السومون، وهذاك الفرماج اللي قطعت معكم. نستنى غير الفرماج يذوب ليا شويه فوق من البسطيله ونكمل معكم. بالنسبه للتزيين كيبقى اختياري. انا هنا درت بهاد الوريقات ديال اليازير، المهم مع هادشي اللي بارطاجيت معكم، ودرت حاولت ندير زعما طريقه شويه اوريجينال، نبدل على داك الشكل الدائري اللي كنديرو ديما بوغ البسطيله. بالنسبه لا ديكوراسيون ديال لا طابل، هنا استعملت هذا لو سوبور هذا، كنت خديته من عند كازا شوب. شحال هذيك خديته بشي 24 اورو جو بونس، وكنت بغيتي فوقاش نستعملو ودابا جا وقته. وهاد لا غيرلاند لومينوز اللي غتبان لكم هكا خايداها البيت محمد من الي اكسبريس، وشفرتها ليه زوقت بها لا طابل. المهم اغلبيه ديال داكشي اللي غيبان لكم في لا طابل يا اما من اكسيون ولا من الي اكسبريس. لا فيسيل شارياها من لو كلير صافي، وشي الاخر سي اونتر اكسيون و الي اكسبريس.
عجبتكم لا فيديو وتكونوا استفدتوا منها شي حاجه وتجربوا شي وصفه من هاد الوصفات اللي بارطاجيت معكم. دونك سور سو نقول لكم تهلاو ليا في راسكم، يا تري بيانتو في اون نوفيل فيديو.